وش رايك عبد الرزاق؟ وش رايك عبد الرزاق؟ جو كلونا كلش. ما كتب لك على المكتب. للاسف الكاميرا ما كانتش مبلاصيه مليح. كيفي تصور ما حكمتش. كان يجينيها عرف تاع الشجره، ما ديكلونشاتش الكاميرا. مي واش درنا لهم لا دانيير فوا، دوك غدوه لازم نعاودو نوليو لهم، نزيدو نديرو لهم. عبد الرزاق سبيسياليست في الاربالات بصح لابرانت هي. شوف هي باش نتفاهموا عبد الرزاق، الا سيدنا انا وإلا ما سيدناش لافوت تاعك. راه سيدنا تا هو اللي هياك عندك لابرانتي خلاص.